شاميكم انا. نحن مثل ولاد صغار، انا يا حياتي ضد الحب، هوا يا حبيبي بمثله، وطول عمره يا حياتي الحب ما بيرضي عاشق بالكون. الله ينجحكم بالامتحانات يا رب، وان شاء الله تتوفقوا بالامتحانات وما في شي بوقف بوجهكم يا رب، بيكون كل شي معكم لذيذ وبتاخدوا علامة تامة وبيتفتح مخكم اثناء الاجوبة يا رب. تعالوا نشغل جورج وسوف. حيلي في القمر يمين وقلبي. حمادات تتجوزوني؟ مثل ما قلت لكم مليون مرة انه هو ان شاء الله طويل وحترافقوني فيه كله، مبسوط فيكم وممنون جدا، ما في مثلكم وما صار مثلكم ولا حيجي مثلكم، وهي الشراسة اللي موجودة بالدفاع عني وبالحب وبالعطاء اللي عم بتقدموها ما فيها تتكرر. يقبرني ربكم، إذا شايف حالي بشي بالدنيا هو فيكم. أنا حماداتي أحسن ناس بالبشرية كلياتهم، بشوفهم كيف لما بحكي اشي عن أهلي كيف بيسمعوا وبيتأثروا، بتوصلني مسجاتهم الحلوة كل الليل إنه أنا حتغير مع أهلي وحكون منيح وإلى آخره. انتو أحسن جيل مر على هي البشرية، كثير بحبكم، مو بس بحبكم، ممنون لوجودكم. فكرة الامتنان هي فكرة أعمق، إنه أنت ممنون لوجود أشخاص في حياتك، إنه بتصفن إنه لو ما كانوا الحمادات موجودين شو كان صار. خطرة كثير خطرة. أنا كثير بحبكم، شكرا لكم أنتم على هالنجاح كلياته الشامل العالمية. دام أنتم موجودين بحبكم كثير وتضلكم بخير. حب وحنان. خبرنا شو أول قرار أخذته بعمر 23؟ أول قرار لازم قرره إني بطل قرر. أخوك الشام. يا حسرتي علي يا أنا. خبرني الشعور مشان ما أشغل الفيديو. صورة فيديو. لا خلص خلص لا. خبرني. أشعر بالارتياح والسكينة والفخر الشديد. أنا أشعر بالقشعريرة. أنا ولد عاقل ولا لا؟ بلد والله. قد إيه عاقل؟ 10 من 10. هذا مو أحسن ولد بالعالم. أنت مو أحسن ولد بالعالم؟ يعني هو أكيد في أحسن، بس يعني حأصلح الموجود. أنا ولد مهزأ بالبيت. هون تحياتي لمن دمر حياتي. واللي عم بيقول ما عم نفهم ولا كلمة من كلماته، شو بتقله؟ تعلم عربي. أقدر برج تتوافق معه؟ بحب برج إيفل. بدي أعرف بس تلقيت الخبر شو عملت؟ زلغطت. مين ليلى؟ شو دخلك؟ عشان تتمرن على الفقشة. عندي فيديو كليب عم بتعلم على الرقص والفقش. الله. sorry امي. كلمني عن ال look الحلو ده. حبيبي انا سرقت الدبابيس تبع امي. المرة الماضية اسف امي ما حطيت جل على شعراتي، المرة اسف امي اخذت لك الدبابيس. والله كل اغنية مش لحبيب، يعني كلياتهم اجرم وسلخ. بيوم بدك تعلن انه والله ارتبط الشامي، شو متخيل يصير؟